On est en grève depuis le 8 février. احنا معناتها quand on s'est mis en grève ما قلناش فما juste des problèmes. اليوم معناتها ce qui est choquant اللي احنا معناتها جينا قلنا فما مشاكل وهاو الحلول. Le 8 دخلت عباد تتفاوض، الإدارة والمدير معناها يحكيوا من الفوق، ما يحبوش يفهموا المطالب اللي هما عاديين على الاخر ومعنا les solutions نتاعهم. نهار اثنين كيف كيف يعاودوا يدخلوا عباد باش يفاوضوا معاهم، يسكروا عليهم البيرو، يعملوا معاهم une guerre psychologique، ما يخليهمش يخرجوا جملة حتى باش يحكيوا مع العباد، ويحبوا يصحوا لهم ال levée de grève بالسيف. خرجوا العباد، ما صحوش ال levée de grève. Donc احنا اليوم des étudiants تحكي تقرا في conteneur صغرون في des conditions برسمي معناتها البرد راهو ما عندكش فكرة قد ايه il fait froid، من غير لا شوفاج لا climatisation لا حتى شيء، aucun par rapport à l'étudiant، aucun confort باش يخليك au moins tu as des conditions favorables انك تقرا. زيد كمل تو ça fait une semaine عندنا ثلاثة بقرات يحوسوا في ال fac، منين، كيفاه، عليه، وقتاه، aucune idée معناها. احنا نراو déjà ال rythme طايح، معناها ماناش قاعدين نتعلموا بالقدا، donc نحبوا وفما des profs مساندين الحكاية هذيا ومتفاهمين الحكاية هذيا، وحكينا مع des anciens étudiants وعباد تجي تعمل في des séminaires هوني، des ateliers، باش pourquoi pas زاد يعملوا لل diplôme national وكذا. اليوم par exemple deuxième année montage ما عندهمش prof تاع spécialité montage. معناها كي تجي تحكي يقول لك لا راهو فما des professionnels وعندهم des tournages وكل شيء. سامحني، des professionnels راهو y en a plein. احنا بيدنا معناها on a proposé، on a contacté عباد، des monteurs qui sont prêts اليوم باش يجيو، soit باش يعملوا des workshops، soit باش يعملوا des séminaires كل، باش انت اليوم un étudiant deuxième année montage عام كامل ما يقراش مونتاج جاي يعمل معناها لهنا. في ال fac فما كاميرا 7D، كاميرا 7D ماهيش professionnelle وحاجه عادية على الاخر par rapport ال fac كاملة، fac تاع سينما معناها audiovisuel. فما une caméra 7D، فما une Blackmagic عملناو اللي هي اكبر حاجة زعما عندها de valeur في l'école. يجي يقول لك عملناو سرقت في السيف. logiciel نتاع Avid قالوا شريناه في appel d'offres ب 20 مليون، وبعد يقول وينو logiciel de l'Avid؟ يقول لك ضيعنا الكود وضيعنا السي دي. fac عندها budget annuel كل عام يتصب، احنا نحبوا نعرفوا وين ال matériel هذا معناها وين قاعد يمشي. déjà باش نمشيو ونحكي باش نبعثوا ال formulaire تاع هيئة نفاذ المعلومه، احنا اللي باش نشوفوا نثبتوا في concrètement حتى من اللي بدات l'ESAC هذه وين فلوس العباد، المال العام هذا وينه معناها. الكلنا جينا لهنا، كلنا on a nos rêves، كلنا on a laissé de côté برشا حاجات. donc جيت انت لهنا c'est un choix نتاعك، علاه انت le choix هذاك نتاعك تلقاه معناتها من بعد limite متمرمد، معناتها limite كلنا on est en train de regretter علاه جينا لهنا، pourquoi on a fait le choix هذاك وعدينا concours، pression و oral وكل شيء، باش في الاخر تلقى روحك ماكش رابح حتى شيء final، معناها بالعكس خاسر على الاخر معناها.